السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله احنا في المحمدية وغادي نمشيو نشوفوا واحد لو سونتر سبيسيال كاين في المحمدية، فيه واحد لو كونسيبت سبيسيال اللي هو لا لودوتيك. كاين في المحمدية سميتو لا بارونتيز انشانتي. هاد لو سونتر فيه بزاف ديال لي زاكتيفيتي واليوم ان شاء الله بغينا نكتشفوهم مجموعين. هو كاين في واحد الحي سميتو لا سيستا في المحمديه. دونك ان شاء الله غادي نمشيو دابا نشوفوا نديرو اون فيزيت لهاد لو سونتر. بسم الله على بركه الله. ندخلوا نشوفوا لاسباس ولي زاكتيفيتي اللي كاينين هاد الصباح هذا. سي اون ماتيني سبيسيال عند لا بارونتيز انشونتي. Franchement, j'en ai vraiment envie de l'acheter, moi. Elle a acheté. Déjà 600 dirhams. 600. Mais c'est quoi? Tu vois avec moi ça. Pas de soucis. Ok, pas de problème. Voilà, donc اليوم كان عندهم un vide grenier. La parenthèse enchantée organise un vide grenier spécial enfant. Le concept c'est que les enfants كيجيبوا des trucs اللي هما سالاو بهم مثلا مابقاوش كيستعملوهم ولا قراو كتوبه وما بقاوش كيعاودوا يقراوهم ولا ملابس صغار عليهم، كيجيبوهم كيعرضوهم للبيع وبهكا كيتعلموا انهم يستافدوا من الحاجات اللي عندهم، كيبيعوهم وكياخذوا فلوس وكيشريو بهم حاجات اخرين. فوالا دابا نشوفوا لا بارونتيز انشونتي من الداخل. كنا في لو جاردان، دابا ندخلوا نشوفوا لي بياس. كاين هنايا لا ريسبسيون فيها دي زانونس ديال لي زاكتيفيتي اللي كيديروا، دي فوتو ديال لي زاكتيفيتي. هنايا كاينه اون دوزيام سال فيها لي جوي ديال لي زونفون كيجيو كيلعبوا بهم ولا كيديروا دي زاتوليي دو ديفيرون اكتيفيتي. كاينين كيديروا ديال لو كولورياج، الروبوتيك، بليزيور اكتيفيتي. وهنايا في هاد الكوان كاين ان تابلو فيه لي رياليزاسيون ديال لي زونفون، ديال الكولورياج، ديال لي زاكتيفيتي اللي كيديروا الاعمال اليدويه اللي كيصاوبوا الوليدات، كيصاوبوا دي كرياسيون. وصراحه داكشي عندهم بزاف بحال هذاك لابواط. هاد لابواط هادي حمقتني تبارك الله على الوليدات اللي صوبوها، ما شاء الله فنه. فيها دي كرياسيون، فيها حجيرات ديال البحر وصوبوا واحد الحويسات بالكارطون ودايرين معاها دي بيرل. هنايا عاوتاني ان تابلو مصوبينو الوليدات بابي كارطوني ودي تروك وحدين اخرين. وهنايا الرسم ديال الوليدات كيرسموا داكشي اللي كيبغيو، كيصاوبوا عاوتاني دي ديزاين بزاف الحاجات. هذه لا سال برينسيبال، لا غروند سال، فيها بزاف ديال الالعاب مختلفه، فيها كتب، فيها ان كوان ديال لاسترونومي. هنايا كيجيو الوليدات كيتعلموا فيه داكشي ديال الفضاء والكواكب وداكشي ديال المجرات الى اخره. وكاين العاب مختلفه ديال لي ميتيي، مثلا ديال الا بغاو مثلا يكونوا دي ميدسان كيلقاو هنايا داكشي اللي كيخدم به الطبيب كيبقاو يلعبوا به. الا بغاو داكشي ديال النجاره، ديال بزاف ديال لي زاكتيفيتي. هنا نورمالمون artistique ça peut être
وقبالتها كاين ان جاردان، ان بوتي جاردان، ان اسباس دو جارديناج كيديروا فيه لي زاكتيفيتي ديال لو جارديناج. الوليدات كيجيو كيغرسوا هنايا لي غرين، وكيبقاو مره مره ويجيو يشوفوهم ويشوفوا كيفاش النبته كتكبر، وكيتعلموا، كتكون عندهم واحد العلاقه مع الارض. من غير الوليدات اللي كيجيو كيحطوا لي زارتيكل ديالهم، كيكونوا حتى دي بروفيسيونيل. هنايا كاين على مارك اريش فيتو اللي هي اون مارك ديال لي برودوي كوزميتيك ناتوريل 100%. كيوجدوا لو ستون ديالهم ها هو هنايا. كاين عندهم بزاف ديال لي زارتيكل كما كنشوفوا. كاين دي زويل فيجيتال ولا كاليتي عندهم الي توب 100% ناتوريل، سون اديتيف، سون كونسيرفاتور، سون كولورون شيميك. ها هما يلا كيقادوا لو ستون ديالهم. كنشوفوا هنا دي ماسك، دي كريم. وها هو لو ستون ديال اريج واجد، ولي فيزيتور بداو كيجيو. كاين ديفيرون برودوي بور ادولت، انفون، بيبي، ديفيرون كاتيجوري. اريج سي اون مارك ماروكين 100% ناتوريل ديال لي برودوي كوزميتيك ولي برودوي دو تيروار. كاينه اون غام ديال كوزميتيك، كاينه اون غام ديال الاليمونتير. الحاجه اللي كتميز اريج هي انها دي برودوي كي سون اوكان اديتيف شيميك نهائيا. عندهم ميم دي باك كادو كما كنشوفوا. وكانت اوسي اون دام جايبه معاها لو تيرموميكس، كدير لا فونت ديال التيرموميكس حتى هي، كدير دي ديمونستراسيون اوسي. فوالا لومبيونس في لا بارونتيز انشانتي. 12 14 16 18 20. شحال هادو؟ لا شحال مكتوبه؟ هادو 2 دراهم. 2 دراهم الواحد. قلت الالعاب كاملين 2 دراهم. 2 دراهم اللعبه. هادو كلشي 2 دراهم. هذا 10 والبيز 10 دراهم. البيز ما هو خلينا ندخل تحت الماء كمل. درنا هنايا 10 مكتوبه. وهادو شحال؟ هذاك 20 درهم. وهادو مكتوبه كلشي. هادوك شحال؟ 2 دراهم كلشي ديالو هادو ماشي البيع. داكور. هذا اسبانيول. هادو انا خصني نديهم كنقرا الاسبانيول. نديهم عندهم. نقراو معاكنا كلهم 2 دراهم فيه بزاف. هكاك. حيدت واحد ولا حيدت واحد؟ تعال نعاودو تتسالوا غادي كما شفنا الوليدات تبارك الله عليهم امبليكي في لاكتيفيتي دو فونت، كيشرحوا للناس اللي جاو، كيوريوهم شنو كيبيعوا. تبارك الله عليهم. كانت واحد الصبحيه غزاله غزاله. كيجي الواحد كيشوف كيتلقى بعدا الناس في نفس المدينه ديالو، كيجيو الناس حتى من برا. كانوا دي مامون جاو من كازا، من غابه. كتكون اون رونكونتر، كيكون ان ايشانج. هادو سا كومبيان؟ سا كومبيان؟ Madame est là-bas. حفصه وريني شنو كتبيعي ديالك هادو. يلا قولي لي هاد الكتوبه شنو؟ شحال الكتوبه؟ بشحال؟ 20 درهم واحد. داكور. كلهم نفس الثمن؟ مزيان. Non mais chérie, c'est pas ta taille. C'est pas ta taille.
C'est inutile de les enlever, elles ne sont pas à ta taille, regarde, c'est très grand. Même les sets d'occasion qui ne sont plus sur le marché, par exemple ça, ce genre Voilà, de... la série elle va plus ça se vend sortir. plus. Ouais. Vous Et pouvez, même au Maroc, personnellement, j'en cherchais genre château et j'en ai pas trouvé. Voilà. Et donc j'essaie au maximum de... Après, c'est des pièces rares, c'est plus le même prix, non? Exactement, ouais. Mais partout, même en Europe. Ouais, bien C'est-à-dire sûr. que là aujourd'hui, ce que je propose dans les sets de collection, c'est presque au même prix que des fois moins cher qu'en Europe. Voilà, donc ça revient au même Voilà. que de d'acheter Vous ailleurs. avez un magasin, oui? Et non, on vend principalement en ligne. En ligne? Oui. D'accord. On a une page Facebook, bien sûr. Et on peut Parce que vous même les livrer- prix, c'est les mêmes prix que la France. Je veux Oui. dire, c'est pas plus cher. Par contre, pour le neuf, ça va être un peu plus cher, c'est naturellement. Du coup, Parce ça- que l'export. voilà. Ouais, Il y a toute la partie logistique qui n'est pas... oui, ça revient au même que d'aller chercher. Exactement, pour un parti. Oui, c'est tout petit, j'expose pas. Donc là, déjà, je vais prendre. Dans la boîte, il n'y a pas de bonhomme, hein? C'est ça. Hein? La classique, non. non, voilà. Ceux-là, si par exemple... Ouais, là, des personnages. Voilà, on a pas mal. C'est pas grave, vous pouvez prendre 2-3 pour d'autres personnes, c'est pas... C'est fait pour. Donc il y a la page. وهكذا غنكونوا سايين الزياره ديالنا لا بارونتيز انشونتي ونتمنى انكم تكونوا تعرفتوا على هذا ليسباس وعلى لي زاكتيفيتي اللي كيداروا فيه ونخليكم على خير. في صندوق الوصف غادي تلقاو ان شاء الله الروابط ديال لي زيكسبوزون اللي هما لا مارك ديال اريج فيتو اللي عندهم دي برودوي ناتوريل دو تري بون كاليتي اسن وديال لا بارونتيز انشونتي وديال لا باج ديال بريكس فور اول.